السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا المقطع إن شاء الله سوف نتحدث عن الشروط التي يجب أن يحترمها المربي أو الهاوي حتى تنتج طيور لديه، حتى لو كان لديه زوج واحد فقط أو بضعة أزواج. السؤال الأكثر تداولا وهو سبب عدم إنتاج الطيور رغم طوال الفترة التي كانوا بها في الغرفة أو بعد شرائهم. وأيضا السؤال الآخر: كيف أقوم بإنتاج من الطيور وكيف أجعل طيوري تنتج؟ كما يعلم الغالب، هناك شروط يجب احترامها وتوفيرها حتى تنتج الطيور الخاصة بك، وهي التحقق من جنس وسن الطيور. يجب أن تتحقق من أن الزوج الذي قمت باشترائه هو زوج ذكر وأنثى وليس ذكرين أو أنثتين. لذلك أول شروط يجب احترامه وهو تحديد الجنس. الشرط الثاني وهو تحديد السن. يجب التأكد من أن الزوج الذي قمت بشرائه والذي تتوفر عليه هو جاهز للتفريخ. ما معنى جاهز للتفريخ؟ جاهز للتفريخ يعني جاهز جنسيا وجسديا للتفريخ. كما نعلم على سبيل المثال للشرح المبسط، الزبرة فينش يجهز جنسيا في الشهر الثالث، أي يمكن أن يبدأ بتلقيح البيض. وأيضا الأنثى يمكن أن تبدأ بتكوين البيض في جهازها التناسلي. لكن في هذا السن لا تكون غالب الطيور جاهزة جسديا للتفريخ. لذلك دائما ما ينصح على سبيل المثال تفريخ الزبرافينش عند وصوله للشهر السادس. عند وصوله للشهر السادس يكون الطائر جاهزا جنسيا وجسديا للتفريخ. لذلك ستقلل وأيضا تتجنب المشاكل التي تتعلق مثلا باحتباس البيض عند الأنثى أو عدم تلقيح الذكر للبيض أو وجود مشاكل مثل رمي الفراخ من العش أو عدم التأكيل وغيرها من المشاكل الأخرى والتي يمكنكم إيجادها في سلاسل التفريخ. كمثال آخر بالنسبة للكوكتيل، الكوكتيل يجهز جنسيا في الشهر الثاني تقريبا، أي في هذا السن يمكن للذكر تلقيح البيض وللأنثى يمكن أن تبدأ بوضع البيض، لكن لا يفضل ولا ينصح بتفريخه إلا عند وصوله الشهر العاشر أو سنة على الأقل، لأنه في هذه الفترة ستتجنب كليا وبشكل تام مشاكل التفريخ مثل احتباس البيض أو عدم تخصيب البيض أو مشاكل أخرى من هجر البياض أو هجر الفراخ والبيض. الشرط الثالث وهو التغذية. التغذية هي العامل الأساسي لإنجاح تفريخ الطيور بكل فصائلها. فيمكنكم أن تشاهدوا مقاطع كثيرة على الإنستغرام بخصوص أزواج يمكن أن تضع البيض في أرضية القفص أو حتى في المأكلات. في هذه الحالة يتوفر الشروط كاملة ما عدا عدم وجود البياض أو العش. لأنه يتم توفير هذه الشروط سوف تبدأ الأزواج بالإنتاج. لذلك التغذية تعتبر أساس النجاح في التفريخ. فإذا كنت توفر تغذية مناسبة ومتنوعة من البروتينات والفيتامينات سوف تبدأ طيورك بالإنتاج رغم توفر الشروط الأخرى مثل البياض أو العش. الشرط الرابع بعد التحقق من السن والجنس وتوفير التغذية المناسبة وهو مكان وضع القفص. يعتبر مكان وضع القفص شرطا أساسيا للتفريخ كذلك، فيجب تثبيت القفص في مكان واحد وعدم تغيير مكانه، ويجب أن يكون هذا المكان في غرفة متوسطة الهدوء، أي تكون هذه الغرفة ليست هادئة تماما
بحيث تسبب الملل للطيور، فتظل غالب الطيور نائمة طوال الوقت أو قليلة الحركة. ولا يجب أن يكون القفص في مكان كثير الحركة ليسبب الإزعاج للطيور أو القلق أو الخوف الدائم من الحركات. لكن في حالة واحدة، إذا كنت تتبع روتين يومي، أي بشكل متتبع، تقوم بأخذ القفص من مكان إلى مكان، أي كمثال تقوم بوضع القفص في الغرفة، وفي الصباح كلما تستيقظ تقوم بنقل القفص للنافذة، وتتتبع هذا الشكل بشكل روتيني ويومي، بحيث تقوم بتكرار هذا التصرف دائما. سوف تتعود الطيور على ذلك الشيء، أي سوف تتعود الطيور على هذا الروتين. في هذه الحالة سوف تنتج الطيور رغم تغيير مكانها، لأنها قد اعتادت على روتين تتبعه أنت شخصيا والقفص. لذلك إذا قمت بتغيير القفص بشكل روتيني فسوف تنتج الطيور ولن تواجه أي مشاكل بخصوص التفريخ، بحيث يمكنك أن تداوم على ذلك الروتين ولن يتسبب لك أي مشاكل. لكن إذا قمت بتثبيت القفص في مكان واحد، ثم فجأة قمت بنقل القفص لغرفة أخرى أو لنافذة معينة أو أي مكان آخر، فيمكن أن يتوتر الزوج ويقوم بهجر البيض والفراخ بشكل تام. الشرط الخامس وهو العش أو البياضة. يجب توفير العش أو البياضة المناسبة لطيورك، فكل فصيلة لها نوع خاص من الأعشاش. كما تشاهدون يمكنكم أن تشاهدوا المقاطع الخاصة بالأعشاش والبياضات في كل سلسلة تفريغ خاصة بالفصيلة التي تتوفر لديك. الشرط السادس هو الإضاءة والجو. يجب احترام مدة الإضاءة المناسبة والجو أو الموسم المناسب للتفريغ. درجة الحرارة التي يجب احترامها في غرفة طيورك وهي ألا تقل على 19 درجة مئوية، لأنه في أقل من هذه الدرجة يمكن أن تتسبب لمشاكل في التفريغ مثل برودة البيض أو عدم موت الأجنة في مراحل تكون البيض، أو أيضا بدء الطيور في القلش أو تغيير الريش. ودرجات الحرارة المرتفعة أيضا ستسبب خمول لطيورك، وأيضا يمكن أن تدخل بعض الفصائل في تغيير الريش. ويجب احترام الموسم التفريغ، أي يجب تجنب التفريغ في فصل الصيف أو في الشهور الحارة جدا. على سبيل المثال طائر الكناري لديه موسم خاص للتفريغ به، بحيث في هذه الفترة سيقوم بالإنتاج، وخارج أو دون هذه الفترة لن يقوم الطائر بالإنتاج، لأنه يمر بمراحل كثيرة مثل القلش والراحة والتجهيز والتفريغ. فيجب احترام موسم التفريغ الخاص بالفصيلة التي تتوفر عليها. لكن غالب الطيور الأخرى مثل الزيبرا، الكوكتيل، الباليجي وغيرها يمكن أن تنتج طوال السنة إذا تم توفير الشروط التي قمت بذكرها. لكن يفضل ويستحسن عدم التفريغ في فصل الصيف أي الشهور الحارة، لأنها سوف تنهك طيورك وتجعلهم يتعبون بسرعة وتستنفذ طاقتهم. وأيضا لا يجب الإنتاج من زوج معين إلا 3 مرات في السنة، على الأكثر جدا 4 مرات في السنة. لذلك 3 مرات في السنة تعتبر شيء جيد ولن تستنفذ طاقة الزوج التي تتوفر عليه. وأيضا مدة الإضاءة يجب ألا تقل على 11 ساعة. لماذا؟ إذا كانت مدة الإضاءة أقل من 11 ساعة ستكون الفترة المسائية أو الفترة الليلية مدة طويلة جدا على الفراخ،
لذلك يمكن أن يتسبب هذا الفراغ بالجوع في الفترة المسائية عند النوم، لأنها تكون مدة طويلة مقارنة مع الفترة النهارية. لكن إذا كانت مدة الإنارة أو الإضاءة أطول من 11 ساعة فسيكون ذلك مناسبا للتفريغ، بحيث ستكون الفترة المسائية أو الليل أقل مدة أو أقل طولا من الفترة النهارية، فلن يتسبب لك مشاكل أو متاعب عند الفراغ. الشرط الأخير وهو النظافة. النظافة تعتبر أيضا سرا في التفريغ، فيجب الحفاظ على نظافة الأقفاص ونظافة الطيور والأعشاش كذلك، وأيضا تنظيف الغذاء. فالنظافة تعتبر عاملا أساسيا لإنجاح التفريغ، بحيث غير ذلك سوف يتسبب لمشاكل للطيور أو مشاكل لك شخصيا، لأن عدم النظافة يمكن أن يسبب أمراض للحساسية للجهاز التنفسي، وأيضا اتساخ الغرفة كذلك بالريش أو بالغبار أو بقشور البذور. وأيضا بالنسبة للأعشاش فسوف يسبب ذلك ظهور أو بدء إنتاج الفاش. كما نعلم فإن الفاش سريع التكاثر وصعب التخلص منه، لكن إذا كنت تتجنبه عبر طريق النظافة فلن تواجه مثل هذا المشكل بتاتا، ولن يظهر الفاش لديك. لذلك يجب الحفاظ على روتين تقوم بتنظيف القفص الخاص بطيورك، كمثال على الأقل كل يومين أو 4 أيام تقوم بتنظيف القفص، وكل يومين أو 3 أيام تقوم بتنظيف الأعشاش، وبشكل يومي كل صباح ومساء قبل النوم تقوم بتنظيف المأكلات من القشور. كما نعلم أيضا في المأكلات إذا لم يتم تنظيفها من القشور والغبار وظللت تقوم بإفراغ الحبوب مرة أخرى فيها دون تنظيفها فسيسبب ذلك مشاكل بظهور الديدان أو تعفن. لذلك يجب تنظيف المأكلات أيضا بشكل روتيني كل 4 أيام أو كل يومين، وتغييرها بوحدة أخرى وتنظيفها ووضع الحبوب فيها. هذه كل الشروط التي يجب احترامها وتوفيرها حتى تنتج الطيور الخاصة بك. فلأذكر الشرط الأول هو تحديد الجنس والسن. الشرط الثاني هو التغذية المناسبة للتفريغ. الشرط الثالث وهو توفير العش والبياضة المناسبة لفصيلة الطيور التي لديك. الشرط الرابع وهو مكان وضع القفص والروتين الذي تتبعه في تغيير مكانه. الشرط الخامس وهو الإضاءة وموسم التفريغ. والشرط السادس هو النظافة الجيدة. هذا كان بالنسبة لشروط التفريغ. ولتتبع طرق تفريغ الفصيلة التي تتوفر لديك فيمكنك إيجاد كل سلسلة خاصة بفصيلة معينة من اختيار الزوج وشرائه حتى لفطام الفروخ وإعادة تفريغ الزوج مرة أخرى. والسلام عليكم.